من الاحاديث العجيبه ان سعد بن عباده رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله ان امي ماتت افاتصدق عنها قال صلى الله عليه وسلم نعم قلت فاي الصدقه افضل قال سقي الماء هذا الحديث رواه النسائي باسناد صحيح هذا الحديث أيها الأكارم فيه دلالة على فضل سقاية الماء ونشر هذا العمل بين الناس. الماء مهم لكل البشر بل للحيوانات. وإذا تأملنا قصة المرأة البغي التي سقت الكلب، نزلت في البئر وسقت الكلب. وأنت تعلم المعاناة التي تكون لمن ينزل البئر ثم يصعد ثم تقدم قطرات من الماء في حذائها لذلك الكلب. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى شكر لها ذلك. قال فشكر الله لها وغفر لها. يا سبحان الله مجرد سقاية كلب تفوز تلك المرأة بالشكر الالهي والمغفره الربانيه لذنوب الفواحش التي كانت تعملها يا فضلاء يا كرام يا اخوه يا اخوات سقي الماء عمل جليل والنبي صلى الله عليه وسلم كما في الحديث لما قال سقي الماء لمن اراد ان يتصدق عن امه فلا بد ان ننشر مثل هذا العمل